الرحمن الرحيم وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم قال الله آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وأيوب ويوسف وموسى وهارون ذلك نجزي المحسنين وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم
آمنت بالله صدق خالقنا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين